شحال من واحد خدا كريدي وفرحان، ولكن ملي جا الوقت باش يرجعو قلبها مدابزه. نسى بلي داك السيد من خداها راه حتى واضحة باش هو يستافد. شوف، فاش شي حد كيسلفك ماشي حيت عامر فلوس ولا حيت شيطان عليه، راه حيدهم من جيبو، حرم راسو ومآمن بلي انت محتاجهم اكثر منه. يعني فاش كيعيط ليك تردهم ليه ما يبقاش فيك الحال، وما ديرش فيها حشومه ولا عيب، دير فيها بحال نهار مشيتي تطلبهم عنده وانت فرحان، وكذلك هو كيتسناك فرحان باش تردهم ليه. العيب ماشي انك تسلف، العيب هو انك تخلى على الاخلاق ديالك ملي كتكون انت مطالب انك تردهم. راه السيد يسلفك راه ماشي مكلخ، راه عارفك كتهرب وكتخبى منه، راه غير ساكت حيت عارفك انك تقدر تردهم، ولكن انت اللي ما بغيتيش تردهم ليه. سول راسك، ملي انا فكيت ديك الازمة ديالك شكون غادي يفك الازمة ديال داك السيد اللي سلفك؟ راه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم قال: من اخذ اموال الناس ويريد اداءها ادى الله عنه، ومن اخذ اموال الناس ويريد اتلافها اتلفها الله. بالمعنى باختصار انك الفلوس الا ما رجعتيهمش غادي يخرجوا منك، غادي يخرجوا منك، يا عند شي طبيب، يا عند شي دواء، يا شي كارثة كاع ما ضرب ليه انت الحساب. فكر مزيان، الا كنتي عارف شي حد واكل حق شي عبد partager مع هذا الفيديو هذا يمكن يفيق. وما تنساش ديري متابعه واشتراك، حيت هنا كنقول الحقيقة بكلمات بسيطة وعندها اثر كبير. السلام عليكم.